ها تزوج انت؟ انا متزوج. الثاني. الثاني بعدين يا سيدي. الايام هذه برود. لا ان شاء الله بتتزوج الثانية باذن الله، والله يوفقك ونحضر عرسك باذن الله الواحد احد اذا كتب الله عمر. اول شيء الله يبني بيتك، يجعل بيت الصيب والنصيب ان شاء الله. بارك الله لك وعليك، جمع بينكم في خير ان شاء الله. وش هالمحفل الطيب وبشاشة الوجه والاستقبال الطيب. هذا من طيبكم انكم جيتوا. الله يسعدك. الله يطول عمرك. وكل ما جيناك في الجنوب تكرمنا، هذا والله من طيبك يا ابو عدي. هذا والله ما قدرت. الله يحييك. الله يسعدك. يا هلا يا عم. انت مرحبا ومسهلا. حياك ربي. الله يحييك. والله انا فرحانين ان شفناك. جعلك تسلم، انت وافي وقبيلتك وافيه، والله يوفقك دنيا واخره. الله يسعدك. ومطيري بعد قال لي نعم يسلم. وابو حشر عدود عزه فوق اللزوم. عز الله الصادق. انت وجهك طيب ومن قبيلتك ونحبه والله 7 انعام بكلب بني تغلب والله و70 نعم، اخذين من النعم لا نصدر. عز الله يستاهلون. الوافين وعلومكم الغانمه اللي معتز بها والله. الله يرضى عنك. تربيه عيالك ابو حشر والدود اللي عندك كلهم. الله يبارك فيك. الله يرفع قدرك. الله يوفقك يا عم. جزاك الله خير. تبي الثانية؟ الله يرضى عليك. انا ماني مثلكم خوافين. الله يسعدك يا عم. تورطونا مقبل. انا ايش دراك عندي 3 يا اخي. ما شاء الله تبارك الله. الله يسعدك. ابو فهد.